السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في يوم من الأيام كان قاعد جوز كتاكيت بيقولوا عايزين نغير الصورة الوحشة للزنا. إيه رأيك يا كتكوت أفندي لو غيرنا اسمه ونخليه المساكنة ونخلي تعريفها بسيط؟ اتنين يقعدوا مع بعض في نفس الشقة بكل العلاقات الزوجية الكاملة ويمارسوا علاقة زوجية عادي جدا بدون أي قيود على الطرفين، وتعالوا نضحك على الناس دي شوية. لكن يا ترى إيه اللي حصل وإيه اللي بيحصل؟ شوفوا الفيديو. جوز الكتاكيت دول لما اتفقوا وقالوا احنا نعمل حاجة اسمها المساكنة، الست والراجل يعيشوا زي الحيوانات اللي في الشارع، لا عليهم قيود ولا التزامات ولا اي حاجة، ولا ليك حاجة عندي ولا ليا عندك حاجة. اجيب صاحبي تجيب صاحبتك، انا مالي، بس كده زي الفل. استريحوا بقى لما عملوا كده؟ لا، ده بقى سؤالنا النهاردة. هل المساكنة حلت المشاكل بتاعتهم؟ هي زنا صريح طبعا، لكن احنا بنتكلم من وجهة نظرهم ومن وجهة نظر الغرب اللي بيأمنوا بيه عيال العلمانيين وغيرهم. ده اللي احنا هنشوفه ان شاء الله في حلقة النهاردة، واتمنى تركزوا فيها. الدراسة اللي احنا هنتكلم عنها النهاردة دي نشرت في موقع وول ستريت جورنال، وكانت بتطرح سؤال بعد العنوان الرئيسي. قالت: تظهر الأبحاث أن الزواج من شاب دون أن يعيش مع شريك يجعله من أقل معدلات الطلاق. يعني الزواج بدون مساكنة بتخلي معدلات الطلاق أقل. وطرحت الإشكال وقالت: فكرة أن المساكنة محفوفة بالمخاطر هي فكرة مفاجئة. بالنظر إلى الأغلبية من الشباب يعتقدون أن العيش معا هو وسيلة جيدة لاختبار جودة شريكك أو شريكتك، وبالتالي زيادة جودة واستقرار زواجك. لكن مجموعة متزايدة من الأبحاث تشير إلى أن الأمريكيين الذين يعيشون معا قبل الزواج أقل عرضة للزواج السعيد وأكثر عرضة للهبوط في محكمة الطلاق. اللي عاشوا في المساكنة قبل الزواج وتزوجوا بعد كده بتكون النهاية في محكمة الطلاق أكتر من المتزوجين مباشرة، ودي كانت مفاجأة بالنسبة ليهم. ما هو السؤال الطبيعي، واحد عمل كل حاجة بدون زواج هيستمر معاها ليه بالزواج والقيود؟ ليه؟ أكيد نسب الطلاق هتكون أكتر. تعالوا كمان نكمل التقرير بيقول إيه. فبيقول: عند نظر في التاريخ الزوجي لآلاف النساء في جميع أنحاء الولايات المتحدة، وجدنا أن النساء اللائي تعاشرن كن أكثر عرضة للطلاق بنسبة 15%. وأضف إلى ذلك كمان دراسة أجرتها جامعة ستانفورد إلى أن الخطر مرتفع بشكل خاص بالنسبة للنساء اللائي تعاشرن مع شخص ما إلى جانب أزواجهن المستقبليين. كان من المرجح أن ينتهي بهم الأمر في محكمة الطلاق بأكثر من الضعف. دكتورة جالينا روتس قالت أن الخبرة كويسة ومفيدة، البنت خبرة يعني، لكن ما نجده في العلاقات عكس ذلك تماما. وقالت ان اكتساب مزيد من الخبرة مرتبط بزواج اقل سعادة بعد كده. وقالت في بحثها ان احد اسباب الامر ده ان المساكنة بتسهل الطلاق عن العلاقات الجادة وهيخليهم ينفصلوا بسرعة. قالت كمان في البحث بتاعها ان وجود تاريخ مع شركاء مساكنين اخرين بيخلوهم يقارنوا، وده من اسباب الانفصال. يعني انت مش ظريف زي جون ومش بتفسحني زي مايكل، انا عايزة كل دول اضربهم في الخلاط تطلع بقى الشخصية الجميلة اللي انا عايز اتجوزها دي. اذا فكرة المساكنة اللي هي زنا في الواقع ما حلتش مشاكل الزواج، بالعكس ده هي زودت المشاكل اصلا. والمساكنة نفسها لا تصلح بديل للزواج، لان زي ما قلنا ما بقوش عارفين فين بابي وفين مامي الحلوين اللطاف دول. الستات بترمي عيالها والرجالة بتخلع لانها مش ملزمة بشيء اصلا. ده مجرد واحد وواحدة عاشوا مع بعض وغلطوا وخلاص، ويطلع علينا بعد كده جيل كاره للحياة الأسرية اللي هو اصلا ما عاشهاش، وكاره للأب والأم اللي هو اصلا ما شافهمش ولا يعرفهم. فما تصدقوش اي ديوث يقول لك دي المساكنة جميلة ولذيذة. اللي هو شايف ان المساكنة حلوة هو استرخص اصلا من ناحية التكلفة ومن ناحية الواجبات والالتزامات، زيه زي البهائم اعزكم الله. لا فكر في اسرة ولا في ست ولا في عيال، ولا فكر في حلال وحرام طبعا قبل كل حاجة، ولا فكر في الحفاظ على المجتمع. وطبعا من اللي قالوا الافكار الهدامة دي محمد شحرور وفاطمة نعود. مثلا قضية المساكنة، تقول أن المساكنة ليست حراما في الإسلام، تتحدث أكثر، تذهب أبعد من ذلك، حتى تبيح الجنس في حال رضا الشخصين ورضا المرأة، وتقول أن ذلك ليس محرما. المحرم فقط هو ارتكاب الفاحشة وبوجود أنا رح أقول لك شو الشاهدين، عدد من الشاهدين. لا. الذي يحدد
الأعراف والقانون وكذا. يعني مساكنة بفرنسا، واحد ساكن وحدة علنا وما في أي عقد بيناتهم، بفرنسا مقبول. واحد قال لي بعمان، قلت له بيقتلوك، اوعك بيقتلوك، مو لأنه حرام، لأنه المجتمع لا يسمح. يعني هذا انه انتبهوا، أنا عم لكم شو الحرام، الحلال الذوق الشخصي، الأعراف القانون، انتبهوا. هنا بيتكلموا رافضين الروم ميت او فلات ميت او وات ايفر او مساكنه، علشان رجل وامراه يبقى لازم يكون في شيطان، هما معا من يخلقان هذا الشيطان. لكن بنت لو محترمه والولد لو محترم وسط ميليشيات، وسط حشود من الاخطاء من النوع الاخر، الجندر الاخر، لن تخطئ. يمكن في سوريا شفتها كتير المساكنه، وناس وشباب في منتهى الجمال وعايشين زي الاخوات فعلا. يعني دعينا من فكره الحتميه. اللي انا عايز اقوله من الحلقه دي ان الدراسات دي تقريبا كلها بتتكلم عن راحه الزوج او راحه الزوجه او الزاني او الزانيه بقى، لكن احنا محتاجين دراسات تكلمنا عن توابع اللي عملوه. يعني اللي اتولدوا من العلاقات دي حصل لهم ايه؟ ايهم اكثر راحه، اللي عارف ابوه وامه وعايش في اسره فعلا ولا اللي ما يعرفش؟ ناس كتيره بره بعد ما يخلفوا 4 و5 ويقول لك بس قررنا الزواج. ده انت جامد يعني كده، يعني انتوا بعد ما خلفتوا العيال دي هتتجوزوا؟ حاجه في قمه الشذوذ الفكري. لكن الاسلام واللي هم بيحاربوا قوانينه، وضع منهج يحفظ حياه المسلم وحقوقه سواء الراجل او الست او حتى الاطفال. قارن بقى ما بين وضع الاسره في الاسلام واحصائيات الزنا واولاد الزنا في الغرب واللي بيحصل لهم، عشان حقيقي تعرفوا عظمه الاسلام. انا حبيت اعلق تعليق سريع كده. لا تنسوني واهلي من الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين على نعمه الاسلام التي لا يمكن تضاهيها نعمة أبدا مهما كانت. جزاكم الله خير. السلام عليكم.